الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ففي هذه الحلقة أتناول بمشيئة الله عز وجل بيان أهم لبنات الجانب العملي في دين الإسلام، وذلك لمعرفة أهمية العمل لدين الله عز وجل، ومعرفة أهم أهداف هذا العمل وأهم وسائله وأهم سبل نجاح هذا العمل في تحقيق أهدافه. أقول وبالله التوفيق، من أهم العلوم التي ينبغي الاهتمام بها العلم بالجانب العملي في دين الإسلام، ويتم ذلك من خلال استيعاب 10 لبنات تقريبا. اللبنة الأولى معرفة أهمية وضرورة العمل لدين الله. اللبنة الثانية معرفة أهم أهداف رسالة دين الإسلام العملية على أرض الله. اللبنة الثالثة معرفة أهم الوسائل الشرعية لتحقيق تلك الأهداف. اللبنة الرابعة معرفة هدي النبي صلى الله عليه وسلم في التمكين لدين الله عز وجل. اللبنة الخامسة معرفة فقه الواقع الإسلامي المعاصر والواقع العالمي المحيط بالعمل الإسلامي. اللبنة السادسة معرفة فقه سنن الله تبارك وتعالى في التغيير في النصر والتمكين لدين الله عز وجل. اللبنة السابعة معرفة ضوابط الإسلام الشرعية الرصينة لتنظيم العلاقة في بلاد المسلمين بين الحكام والرعية بما يمنع الفتنة ويوحد الصف لنصرة الدين. اللبنة الثامنة معرفة كيفية العمل الجماعي، التعاون على البر والتقوى، وما هي ضوابط هذا العمل الجماعي لكي يكون عملا صحيحا متعاونا على البر والتقوى في ظل الواقع المعاصر والإمكانات المتاحة. اللبنة التاسعة معرفة أهم الأعمال الحكيمة من أجل النهوض بأعباء هذا الدين القيم. اللبنة العاشرة معرفة أهم خطط العمل الإسلامي من أجل نصرة الدين ومن أجل تحقيق أهداف هذا الدين في الزمان المعاصر. أقول وبالله التوفيق، اللبنة الأولى معرفة أهمية العمل لنصرة الدين وتحقيق أهدافه. الإسلام بحمد الله رسالة ربانية عملية جاءت لتنير للبشر حياتهم. قال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. يبقى إذا رسالة خالدة جاءت لتنير للناس حياتهم، وهو منهاج قويم عملي جاء ليخرج الناس فعلا من الظلمات إلى النور، جاء ليحكم الأرض بشرع الله عز وجل، جاء لينظم الحياة فوق الأرض وفق مبادئ دين الله عز وجل الحسنة القيمة، وفق المبادئ الربانية التي تقوم على العدل والإحسان والإيمان والإسلام والإحسان. يبقى أرسل الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. النبي صلى الله عليه وسلم المتدبر لسيرة النبي عليه الصلاة والسلام كل حياته كانت لدين الله عز وجل، دعوة إلى الله ليل نهار، احتساب على دين الله وأمر بمعروف ونهي عن المنكر في كل لحظة، جهاد في سبيل الله من أجل نصرة دين الله، جهاد دفاعي في البادئ، صبر في البداية، ثم جهاد دفاعي، ثم جهاد طلبي. النبي صلى الله عليه وسلم كان يخرج من الغزوة إلى الغزوة ويرسل السرية تلو السرية. من أجل ماذا؟ من أجل نصرة دين الله، من أجل تحقيق أهداف الإسلام. الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم أغلبهم رزق وأكرم بالشهادة خارج إطار الجزيرة، خارج إطار المدينة ومكة، جهاد في سبيل الله، لم يضيعوا لحظة بدون العمل لدين الله عز وجل. ملأوا الأرض حزبة ودعوة وجهاد طلبي، ولذلك أظهر الله عز وجل بهم الدين ومكن لهم في الأرض يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر،
يخرجون العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن ظلم الكفر إلى نور الإسلام، ومن جور الأديان المحرفة إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة. أيضا التابعون وتابعوهم حملوا اللواء بعد الصحابة، أكملوا فتوح البلدان، نشروا الإسلام، وصلت دعوة الإسلام مشارق الأرض ومغاربها. يبقى لابد من أن نفهم هذا الأمر، أن نعلم ما أشد حاجة الدين إلى أمان يقوم على ثغوره العملية من أجل إظهار عقائده وشرائعه وأخلاقه، من أجل حماية قيمه ومبادئه. لابد من العمل لدين الله عز وجل. اللبنة الثانية أهداف رسالة الإسلام العملية، أهداف عظيمة. الهدف الأول أداء الأمانة بتبليغ الدين إلى الناس كافة، لأن الرسول إلى الناس كافة مرسل، وأمته قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. أمة الإسلام وجب عليها أداء الأمانة بتبليغ الرسالة إلى الناس كافة. الهدف الثاني إقامة الحجة والإعذار إلى الله بتبليغ الأمانة. الهدف الثالث نشر الدين وهداية العباد وإخراج العباد من ظلمات الكفر إلى نور الإيمان. الهدف الرابع حفظ الدين بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الهدف الخامس إيجاد المسلم الحقيقي في بلاد الإسلام، المسلم الذي يلتزم بدين الإسلام عقيدة وشريعة وأخلاق. جهد النبي صلى الله عليه وسلم كان كله يركز على إيجاد هذا المسلم الذي يختلط الإسلام بلحمه ودمه. الهدف التالي تكوين مجتمع إسلامي يمتثل بالإسلام قولا وعملا وتحقيقا، مجتمع تقام فيه الأركان والفرائض، مجتمع تعظم فيه الشرائع والشعائر، مجتمع تظهر فيه ثمار التزكية والتواد والتآخي والتعاون على البر والتقوى، مجتمع تنتشر فيه فضائل الإسلام، مجتمع تنحسر فيه الفحشاء والمنكر والبغي والفسوق والعصيان. من أهم الأهداف أيضا من أهداف العمل الإسلامي إظهار قوة الدولة الإسلامية. الدول الإسلامية لابد أن تكون دول قوية، لابد أن تكون دول قوية قادرة على حمل لواء الإسلام ونصرته وتحقيق أهدافه وإرهاب الأمم الكافرة. هذا أمر الله عز وجل، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. أيضا من أهداف العمل نصرة المستضعفين من المسلمين في أنحاء العالم. اللهم فك ضيق هؤلاء وكرب هؤلاء المستضعفين في بلاد كثيرة جدا من دول العالم. المسلمون محاسبون عليهم، والله عز وجل خاطبنا بقوله وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. المستضعفين يقولون ذلك، والله يخاطبنا بقوله وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. من أهم الأهداف أيضا السعي إلى وحدة المسلمين وإرجاع الخلافة الراشدة التي تنوب عن النبي صلى الله عليه وسلم في حراسة الدين وسياسة الدنيا كلها به. أيضا من الأهداف العظيمة بناء حضارة الإسلام العظيمة العالية وإظهار الدين على الدين كله وإزالة الفتنة من على الأرض والتخلية بين الناس جميعا وبين الدين. لا إكراه في الدين، نعم، لكن لابد من التخلية بين الناس لابد من إزالة الفتنة حتى يكون تقرير الإنسان بدون ضغوط وبدون رهبة وبدون خوف. لما تزال الفتنة ها هنا يبقى الناس في أمن وأمان، يستطيعون الاختيار دون ما خوف من التبعات.
يبقى لو حضارة الإسلام عالية قوية، لو استطاعت حضارة الإسلام أن تزيل الفتنة من على الأرض، أن تخلي بين الناس وبين دين الله، يبقى بالتالي لن يقف حجر عثرة أمام الناس يمنعهم من فهم الإسلام وقبوله متى شاءوا. أيضا من أهم الأهداف المحافظة على كل هذه الأهداف التي ذكرتها، المحافظة عليها قائمة يتوارثها المسلمون جيلا بعد جيل إلى قيام الساعة. هذه أهداف يطالب المسلمون بالسعي من أجل تحقيقها. اللبنة الثالثة، ما هي الوسائل الشرعية لتحقيق هذه الأهداف؟ الوسائل إما دعوة إلى الله على بصيرة، إما بناء على الدعوة بالتربية والتزكية والتعليم، إما حسب على الدين بالأمر بكل معروف والنهي عن كل منكر، إما إعداد جهادي لإرهاب أعداء الله وأعداء الإسلام، إما جهاد في سبيل الله من أجل نشر الدين وإظهار أمره، إما تعاون على البر والتقوى وعمل جماعي منضبط بالشرع ومنضبط بالسياسة الشرعية الإسلامية من أجل نصرة قضاء الدين. يبقى الدعوة إلى الله وهي أعظم رسالة، وهي عمل الأنبياء، وهي مهنة المرسلين. لولا الدعوة إلى الله لما قام على الأرض دين، ولما انتشر توحيد ولا إسلام. ولذلك أمر الله عز وجل الرسول بتبليغ الدعوة إلى الناس كافة، وأمر الأمة بذلك: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ثم بعد ذلك البناء على الدعوة بالتربية والتزكية والتعليم، تربية المسلم على مبادئ الإسلام، صبغ المسلم بمحتوى رسالة الإسلام. البناء على الدعوة لا شك أنه متمم لأثر الدعوة، ولذلك الله عز وجل امتن على الأمة بأنه بعث فيهم من يقوم على البناء. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. يبقى البناء على الدعوة مهم جدا. غالب جهد النبي صلى الله عليه وسلم كان في البناء على الدعوة: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. أيضا من أهم الوسائل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وفيه مصلحة الأمة ونجاة الأمة، لأن القيام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو سبب خيرية هذه الأمة. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيضا من أهم الوسائل الإعداد للجهاد: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. أيضا من الوسائل الجهاد في سبيل الله، وهو أعلى الواجبات، وهو ذروة سنام الإسلام، ولا يتم الجهاد إلا بالإعداد، والإعداد ينبغي أن يكون بأقصى استطاعة ممكنة. لابد من الجهاد في سبيل الله من أجل نصرة دين الله عز وجل، والدين نصر بالصدق والإخلاص والتضحية من أجله بالغالي والرخيص. أيضا التعاون على البر والتقوى والعمل الجماعي بشرط أن يكون منضبطا بالشرع ومنضبطا بالسياسة الشرعية الإسلامية الرصينة من أجل نصرة الدين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. والتعاون لا يحدث إلا بوجود أطراف متعاونة متشاركة رزقها الله الفقه في الدين. أيضا من اللبنات معرفة هدي النبي صلى الله عليه وسلم في العمل لدين الله عز وجل. النبي صلى الله عليه وسلم تميز عمله لدين الله تبارك وتعالى، تميز بالتدرج العملي،
تميز بالتدرج العملي وفق الإمكانات المتاحة. أبرز المراحل العملية التي مر بها عمل النبي صلى الله عليه وسلم 3 مراحل كما يقول أهل السيرة. المرحلة الأولى العمل لدين الإسلام في ظل أحكام الاستضعاف، وهي المرحلة المكية، وكان أهم ملامح عمل النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المرحلة نشر مبادئ الدعوة، الاهتمام بالتربية والبناء على الدعوة، العلنية في نشر مبادئ الإسلام، البحث الدائم عن النصير الذي ينصر الدعوة، كف اليد والحرص التام على عدم مواجهة العدوان بالعدوان، بل الأمر بالصبر والعفو والصفح حتى يأتي الله بأمره. وبالتالي وكان أيضا الأمر بالصبر على الإسلام وتحمل الأذى، عدم الاستعجال في قطف ثمار العمل. وكان هذا واضحا لما جاء خباب بن الأرات وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا تدعو لنا ألا تستنصر لنا. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان من قوله كما في صحيح البخاري ولكنكم تستعجلون، والله لا يتمن الله هذا الأمر ولكنكم تستعجلون، كما جاء في صحيح البخاري. يبقى إذن هذه المرحلة الأولى مرحلة الاستضعاف، أهم الأولويات الاهتمام بالدعوة ونشر الدعوة والحرص على هداية الناس، الاصطفاء المستمر الدائم لرجال الدعوة، لبناء القاعدة الصلبة من المؤمنين، الحرص التام على أرواح أولئك المهتدين. دي المرحلة الأولى وهي المرحلة الاستضعاف، المرحلة المكية. المرحلة الثانية تبدأ من الهجرة وتستمر إلى صلح الحديبية، وهي مرحلة إقامة الدولة الوليدة والإذن في الجهاد الدفاعي من أجل تثبيت دعائم الدولة. يبقى هذه المرحلة مرحلة مهمة جدا. كان النبي صلى الله عليه وسلم وضع ضوابط لهذه المرحلة: عدم البدء بالعدوان، الإذن فقط في رد العدوان، حفظ العهود والمواثيق وهذا هدي النبي في كل لحظة، عدم فتح أكثر من مواجهة من جبهة عداء وأكثر من جبهة عداء كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يسمح بفتح ذلك. ولذلك كان عمل معاهدة صلح مع اليهود من أجل التفرغ للمشركين وهكذا، لأن الدولة وليدة وقدرات الدولة نامية ولا بد من وضع ضوابط لحفظ الدولة. المرحلة الثالثة مرحلة العزة والتمكين في الأرض، وهذه تبدأ من صلح الحديبية إلى انتقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى، وهذه تشمل عهد الصحابة والتابعين وتابع التابعين، خير قرون الإسلام علما وعملا. المرحلة هذه النبي صلى الله عليه وسلم خاطب الملوك والأمراء وأمر قام بالدعوة العالمية إلى دين الإسلام، قام بقتال المشركين كافة حتى يشهدوا بالشهادتين ويدخلوا في دين الله عز وجل، قام بدعوة أهل الكتاب إما للإسلام أو الجزية عن يد وهم صاغرون، وإما القتال والجهاد في سبيل الله. يعني هذه مرحلة العالمية والتمكين لدين الله عز وجل والحرص على إزالة كل طاغوت من على وجه الأرض وتعبيدها لخالقه. يبقى هذا هو المنهج العملي للنبي صلى الله عليه وسلم، والمتدبر فيه يجد فيه التدرج العملي واضح تماما بما يوافق الإمكانات، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. كان يأخذ النبي صلى الله عليه وسلم عنه مستجاب الدعوة، لكن كان يأخذ بالتدرج وفق الإمكانات، كان يأخذ بأسباب التغيير والنصر والتمكين والفلاح والغلبة. لابد من فهم هذا المنهج، لابد من الاقتداء بمنهج النبي صلى الله عليه وسلم. العمل الإسلامي الناجح لابد أن يعرف أين هو من وضع مراحل عمل النبي عليه الصلاة والسلام، ثم يعمل جاهدا متأسيا بقواعد وملامح وضوابط تلك المرحلة من مراحل عمل النبي عليه الصلاة والسلام بما يلائم الواقع وبما لا يعارض الشرع. بالتالي يمكن أن يتدرج من أجل نصرة الدين. بحمد الله المذاهب الفقهية المؤصلة الأربعة تنظر إلى مقاصد الشرع. المذاهب الأربعة تعمل بالمصلحة، إما دليل مستقل كالمالكية أو ضمن أدلة متفق عليها ضمن القياس عند المذاهب الثلاث. يبقى إذن المذاهب تنظر للمصلحة
وكل أعمال المسلمين وفق الإمكانات المتاحة، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. يبقى لابد من النظر للفقه الجانب العملي من عمل النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي العمل وفق الإمكانات المتاحة والظروف المحيطة. يبقى هذا ما تيسر في هذه الحلقة بحمد الله عز وجل، وإلى حلقة مقبلة أتناول الحديث عن بقية اللبنات بإذن الله تبارك وتعالى، اللبنات العملية. إلى ذلك الملتقى أستودعكم الله وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.